مرحبا بكم مع حكيمة بلاسيما. كيما راكم تشوفوا رانا نغلو في ال pois cassés. انا هنا ال pois cassés تاعي نقول لكم غسلته مليح وغليته. كيما تعرفوا ال pois cassés بسم الله ديما عنده هذيك الرغوه. انا نبدل 3 مرات تاع ال pois cassés تاعي باش يعني كي نطيبوه يجي فيه بنه وما يضرناش. كاين ناس يضروهم الحبوب الجافه، انا هنا والله ما يضرنا، خاطش راني نوريكم طريقه كيفاش يعني ال pois cassés طيبوه. ولاني راني رميت الماء وعاودت ماء واحد اخر، وشوفوا دوك تزيد تخرج هذيك الرغوه. نغلوه واحد 3 مرات باش نبداو ندوزو ال pois cassés تاعنا. شوفوا ال pois cassés تاعنا، هذه هي المرة الثالثة اللي راني نعاود له في الماء، وشوفوا الرغوه مازالها تخرج. والثالثة خلاص ما نزيدوش نكملو نغلوه، نبداو غير ندوزنو. سيدي انا هنا خلاص الثالث مرة اللي غليتو راني شللتو، راني حنبداو نديرو له الماء سخون. كما راكم تشوفوا انا هنا راني حندير 4 مغارف تاع زيت، حبه بصل كبيرة شوفوا قطعناها خشينه. نقول لكم على خاطر ال pois cassés تاعنا بعد ما يطيب رانا حين نرحوه. كما راكم تشوفوا التوابل راني حندير شوية تاع فلفل الكحل والقرفه، ونزيد عود تاع القرفه او العود اللي زدتو. نقول لكم هاد ال pois cassés يحب القرفه. ما نساو الملح. شوفوا نبداو نحركو بلا ما درنا له الماء، هو زاد طلق الماء. وانا هنا راني حنبدا نمرق بالماء سخون. انا ندير التمريقه على مرة ونقصو، ونقول لكم ال pois cassés يحب نار هادية. شوفوا ال pois cassés تاعنا حنا طاب لنا زبدة، نخليه يزيد يتجمر شوية، وراني حندير له هذاك الرشه تاع المعدنوس ونوريه لكم حاضر في طبق التقديم. ال pois cassés تاع نهار اليوم اللي حضرته معكم بعد ما طاب لنا زدنا له هذيك الرشه تاع المعدنوس ورافقناه بالقارص. ونقول لكم pois cassés يعني راهو في وقته، تقدروا تحضروه العائلة تاعكم. شوفوا الله يبارك كيفاش جانا، ونقول لكم ديروه وتاكلوه بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم ديما تهلاو في صحتكم وفي امان الله.